عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم محادثات قرآنية، وهذه الحلقة السابعة من محور كيف نفهم القرآن، وعنوانها مدارات التشريع في القرآن. يعني مدارات التشريع يعني فيما يخص الحلال والحرام والواجب والمباح إلى آخره. القرآن الكريم فيه أوامر زي العبادات مثلا، وفي شيء فوق الأوامر. يعني في الصلاة، في فوق الصلاة قيام الليل، في الزكاة المالية اللي هي الصدقة، وفي لأكتر من كده بقى يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ففي درجة عليا وفي الأمر، وده لأن يوم القيامة أصحاب الجنة سيكونون نوعين: السابقون اللي هم الدرجة العليا، وبعدين أصحاب اليمين اللي هم أقل منهم، والاثنين في الجنة والاثنين متقون. لكن طبعا فارق بين المتقي يعني اللي هو نص نص، واللي هو طبعا يعني يكتفي بتنفيذ الأوامر والواجبات والفروض، وبين واحد طبعا بيزيد عن هذا. بعد كده مقابل كده بقى في المحظورات، الحرام. والحرام ربنا سبحانه وتعالى يحدده، يعني زي ما ربنا حدد الواجب والفرض حدد الحرام، وبينهم وبين بعض المباح اللي ربنا مش ذكره كتير. يعني جات في نصائح، يعني في المشي، في السير، في الأكل، في كذا في كذا. لكن هو باب كبير جدا، 90% من أنشطة الإنسان تدخل في إطار المباح، وهو ده بقى يستلزم التنظيم. يعني حرية البشر في سن قوانين تأتي في حكاية المباح. تعمل قوانين الإسكان، تعمل قوانين المرور، تعمل قوانين الجمارك، تعمل قوانين التعامل كذا كذا، لكن كلها تكون في إطار العدل والحرية وعدم المساس بحقوق الإنسان. يعني كلها ضوابط اللي هي المقاصد الأصلية في التشريع. الحرام بقى، الحرام هو في الآتي، يعني في ما يخص حقوق الله جل وعلا، وديت مؤجلة إلى يوم القيامة. يعني أن تؤمن بالله وتؤمن بغيره، أن تؤمن بحديث غير القرآن الكريم، يعني حكاية الكفر والإيمان إلى آخره، ده مؤجل إلى يوم القيامة ليحكم الله جل وعلا فيه، مش للبشر. عشان كده خاطر كده ربنا سبحانه وتعالى يقول فاجتنبوا الرجس من الأوثان. اجتنبوا، مش قال لك هدوا. يعني قال لك اجتناب الأصنام، ما قالش هدها، اجتنب، ابعد عنها. بس إذا مش ليك إن أنت يعني تهدمها، سيبها. يعني اعملوا على مكانتكم إن عاملون وانتظروا إن منتظرون. فحق الله جل وعلا مؤجل إلى يوم القيامة. إيه اللي هو بيتم العقوبة عليه؟ اللي هو حقوق البشر: حق العرض الزنا، حق المال السرقة، حق الحياة القتل، حق قذف المحصنات. ده اللي هو جاءت فيه، أو يعني حق البشر، زي حكاية الجماعة الإرهابيين اللي هم يعتدوا على الأمين، وربنا قال بقى إنما جزاء الذين حاربوا الله ورسوله سنفرض إلى آخر الآية من سورة المائدة. فحقوق العباد هي التي نزل فيها تشريع لحفظ حقوق العباد. أما حق الله جل وعلا هو مؤجل ومحكم. فده أول حاجة من موضوع الحرام. الحاجة الثانية إن التعبير عن الحرام أو كده بيأتي بأسلوبين: أسلوب التحريم، وده أسلوب يعني خفيف شوية. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول لك يعني إنما حرم عليكم من تتوى الدم ولحم الخنزير. حرم عليك، حرم أنت تاكلها، لكن تقرب منها عادي. يعني تذبح الخنزير عادي، تطبطب على الخنزير عادي، مش حرام، لكن تاكل لحمه لا. وهكذا الميتة إلى آخره. لما يقول سبحانه وتعالى يعني حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم، حرمت عليكم في الزواج، لكن مش معنى كده أنت تبعد عن أمك وتسيبها وتجري وتروح الصين، لا، ما ينفعش، لأن هو وبالوالدين إحسان. فإذا كلمة حرمة خفيفة شوية.
الكلمة اللي هي أو التعبير القرآني اللي هو بالغ في التحريم هو كلمة اجتنبوا وكلمة لا تقربوا. وده جاءت بقى في موضوع الشرك وفي موضوع الزنا، يقول لك لا تقربوا الزنا. فلما ربنا يقول لك اجتنبوا ويعظم منها الخمر، ومعنى كده ان الخمر يا باشا ما تقربش منها، او بتعبير القرآن اجتنبها. يعني واحد يقول لي لا، الجماعه اللي هم الفلاليس اللي بيطلعوا يقول لك لا ده ما جاتش حرام، ده قال لك اجتنب. لا يا باشا، اجتنب هي اكثر تغليظا في التحريم من كلمه حرمت عليكم. واحنا كتبنا برضو كل شويه اقول احنا كتبنا في الموضوع ده، ماشي احنا كتبنا في الموضوع ده. ده اللي في القرآن الكريم اللي هو مدرسة التشريع، اللي هو اللي فوق الواجب، اللي هو بيعمله من السابقين المقربين، وبعدين اللي تحته اللي هو الواجب اللي هو الفرض، وبين بعد كده المحرم، وبين فيما بين هذا وذاك المباح اللي هو الأغلظ. الجماعة بقى السنجية قلبوا الكلام ده. عملوا ايه؟ قال لك الفرض المكتوب، وقال لك الأقل من الفرض، وسموه مندوب وسنة ومستحب. وبعدين قال لك الحرام، وقال لك الشيء بقى في حاجة يعني ايه حلال بس قريبة من الحرام، وسموها مكروه. إذا هم عندهم الفرض، المندوب أو المسنون، أو المستحب، وبعدين بعدهم عندهم الحرام، وبعدهم اللي هو الحلال اللي هو عيب وما يصحش وعيب والكلام ده، سموه مكروه. يعني هو مش حرام بس ايه، نو دون الدوزة ما تعملوش عيب. ده الهبس بتاعهم. وبالتالي اخترعوا بقى يعني هم وطبعا المباح، يعني هم جملة المباح اللي هو اكبر حاجة في تشريع الاسلام متروكة للناس، وخدوا جزء من المباح وعملوه مسنون تحت الواجب، وخدوا جزء من الحرام يعني جزء من المباح وعملوه مكروه، وبالتالي ضيقوا المباح. وبعدين بقى في عصور التأخر بقى أي شيء مش يعرفوا يقولوا فيه يقول لك ده حرام أو مكروه. يعني الجماعة الوهابيين في الدولة السعودية الأولى حرموا كل حاجة لأنها مش يعرفوها، وفي الدولة السعودية الثالثة حرموا اللاسلكي، وحرموا قالوا ده يعني أجهزة الشيطان، وحرموا موتوسيكل، وحرموا العربية. طالما حاجة مش يعرفوها يبقى حرام. ولغاية دلوقتي بعض المتخلفين من الأئمة أو الدعاة بلام شيء مش يعرفوا، وده شيء مش تحدث عنه ابن تيمية وابن القيم وابن فلان وابن علان، يقول لك حرام. ما يعرفوش يقول لك حرام. احنا بننبه لحاجة، ان كلمة مكروه في القرآن الكريم جاءت عن اغلظ السيئات. يعني لما ربنا سبحانه وتعالى لما قال في سورة الإسراء وقضى ربك ألا تعبدوا إلا هو بالوالدين إحسانا، ومن بعد كده ذكر الأوامر والنواهي، ومنها ولا تقربوا الزنا ولا تقربوا من اليتيم، وبعدين عن القتل وتقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما. في الآخر قال كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. إذا كل الأشياء دي الكبائر دي مكروهة إذا حكمها، فالكراهية من ضمن ألفاظ المحرمات الفظيعة يعني. ولما ربنا سبحانه وتعالى في سورة الحجرات يقول للمؤمنين، يقول لك يعني ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. الإيمان بقى ده مستحب، مش زي ما عملوه حاجة أقل من الواجب. يقول لك وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. إذا الكفر والفسوق والعصيان أيها السادة المحترمون والسادات المحترمات، الكفر والفسوق والعصيان مكروه، مش زي ما الجماعة الهجاصين بتوع أئمة الدين السني. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم نصات قرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.